فيلمنا بيحكي عن واحد وواحدة بيليطوا على امل انهم يتجوزوا في يوم ويزغرطوا، بس المشكلة ان اهلها صحيح جرابيع بس بيتنططوا. قالوا له ما عندناش يا ابني بنات يتمرمطوا، ادفع فلوسها كاش، ما بنحبش العرسان اللي بيقسطوا. وفي نفس الوقت كان متقدم لها عريس من اللي في الخليج بيبلبطوا، فهنا مشاعرهم اتلخبطوا، معرفوش يفكروا فدخلوا السرير واستعبطوا. بعدها قالت له فكك انا هاخد العريس وهو مستقبلي برضو يظبطوا. قال لها ازاي ده انا وراكي فوق وراكك اتخبطوا، دلوقتي عايزه تسيبيني؟ لا ده انت من البنات اللي بيتشربطوا. فلما جدلته وبدات تغلطه عند وقرر يفضحها ويخلي اهلها يصوتوا، وشحطتها في المحاكم اللي فيها النسوان بيتحنطوا، وفي رحله خناقهم هم الجوز اتلطشوا واتضربوا واتشلفطوا. لكن في النهايه حبهم بينتصر، يعلنوها على الملأ ويحبطوا. انذار بالطاعة، فيلم كله صياعة. طبعا انتوا عارفين ان السينما في منها نوعين، في سينما نظيفه وفي السينما الصيفي اللي هي كل الشبابيك والمناور مفتوحه على البحر. فالنهارده فيلم من النوعيه دي، بس ما تخافوش، قلنا على قد ما نقدر نشيل كل المشاهد اللي فيها حاجه شمال. زمان دلوقتي يقول لك ليه شلت الحاجات الشمال؟ ده احنا مستنيين نشوفها. عموما خلونا نجري ونخش بسرعه في الدهاليز من اولها كده. طليت تدونا فرصه بس على الاقل نقعد ونفك سوسته البنطلون. اوعى بقى ايه يا اخويا، يا لامبرجيني ما صدقت ولبات. لا بقول لك ايه، انا مرهقه، انا مش حمل شوط تاني، مش لسه قايمين؟ ما انا عارفه يا اخويا، اوله بحبك اخرتها دفيني في عبك. هتدخن كمان؟ ادى يعني سجاير وملط ونسوان. نبي يا اخويا ناقص لك الخيمه وتبقى رجعت ايام ابو لهب. بتعملي له بيض؟ اعملي له يا اختي جمبري جامبو يرم عظمه. ابراهيم كفايه، وقت البيض بيض ووقت المهلبيه مهلبيه. اول ما تخلصي امتحانات السنه دي هطلب ايدي بس. ما هي دي الحاجه الوحيده فيك اللي انا ما مسكتهاش لحد دلوقتي. قشطه. انت ايه ما بتتهدش ما بتزهقش؟ ده انت باين انك كنت بترضع جرجير. انا فاكر قريب قوي هتخلص مني. ليه اتقفشتي في قضيه ولا ايه؟ اما دي اخره المشي البطال. جاني عريس. عريس؟ ده مين الاريا للاخر ده يتجوزك يا بنتي؟ ايه ده استنى بس، انت بتقوم ليه؟ انا بقول لك عريس ده لسه موال، هيروح ويخطب ويتقدم ويسال عليا. لا ولا بلاش يسال عليا لحسن هيتجلط لو شاف سمعتي. يعني لسه الموال طويل. فك انت دلوقتي بموضوع العريس. تعالى نلعب عروسه وعريس. لسه بتشوفي صلاح؟ صلاح مين؟ مو صلاح تقصد؟ بشوفه، طب بس مش كتير يعني، وانا على القهوه بشيش مع الشباب. ما بتزهقيش من حكايه العرسان اللي بيجيلك كل يوم؟ انا مش فاهم انت معصب نفسك ليه؟ انا لو منك دلوقتي هيروح يتجوز، وبس وريني كده العريس لما يرنك علقه الدخله بعد ما يكتشف وكستك ووكسته. نتكلم في موضوع تاني وما نتكلمش خالص. انا رايي كده برضو، بلاش تتكلموا بقى، انتوا تتكلموا بتتخانقوا. اقلعوا ونطوا في لحم بعض في السرير على طول. مش مره حاول فيها صلاح يلمسك يا سيبتيه يلمسني ازاي؟ يا اللي انت بتقوله ده انت بتشكك فيا؟ انا اللي كنت بلمسه. انت رخيصه عند الكل يا حبيبتي، مش عنده هو بس. انا مش عايز اصدق، انا مش قادر اصدق انك ما اتلمستيش. ادائي جوه معايا مش اداء واحده ما اتلمستش، ده اداء محترفين. رزعته البوسه بقى عشان توقف له دماغه وما نقعدش نهلك كتير. لو قفشك القفشايه غلوشي عليها بالفرنشايه. هما ماسكين ايدين بعض ليه؟ معقوله بيلعبوا ريست في السن ده؟ يا زيجي ابويا وامي جم اتقفشنا. بقول لك ايه، امسك البس الكاب ده. اقول لهم ده اوبر بس صمم يوصلني لحد السرير. البس بسرعه. كلوتك ده ولا كلوت انا؟ قلت لك 100 مره وانت جاي لي ما تجيليش بالبوكسر الاحمر، بتلخبط بينه وبين بتاعي. نايمه في اخر الدنيا؟ لا ما كانتش نايمه في اخر الدنيا، كانت نايمه وبتخش دنيا. اوه خبطته عربيه، تكفير ذنوب. السلام عليكم. انت رايحه تزوري في المستشفى ليه؟ خلاص يا حبيبتي، الركب اللي انت كنت فرحانه بيها وكانت شايله العلاقه وشايلاكي اتقرطمت في الحادثه. انا كنت جاي لك. كنت جاي لك، كنت هموت والعب في الكاوتش. ايه بقى كاوتش حقيقي فرمني. وحشتي يا حبيبتي حبك المليطه في المستشفى. المرضى بتبقى درجه حرارتهم مرتفعه، ما ترفعيهاش زياده لحسن والله يتجننوا يقوموا لاول مره يدوك انت الحقنه. قوم بسرعه. ايدي على كده. دلوقتي ايدي على كتفك؟ فين ايام ايدي على صدرك؟ كفايه ولا طمعان في حاجه تانية؟ طمعان في حاجات كتير.
يا واد اختشي يا واد. بس بحبك ورجالك عشان اتجوزك. بقول لك ايه، انا مسحبه دلوقتي ضرفه ومش فاضيالك، وانا اخلاقي ما تسمحليش ان انا اخون الراجل اللي بعضت معاه. مش عايزه حد يوصلني، انا بحب الاتوبيس. انا بموت في الزنقه، يحك رايح وده يحك نازل، وقت الجد لا مؤاخذه يا انسه ده كان مطب. ايه ده هو اول ما يطلع من المستشفى ويشرب طوله تروحي تهجمي عليه عشان تبوسي له الواوا؟ لا اعتقد اكتر حاجه اتصرف عليها في انتاج الفيلم المناديل والوايبس اللي اتوزعت على فريق العمل وهم بيتابعوا المشاهد دي. انا عايزه اروح لدكتور امراض نسا. ايه عايزه تركبي لولا بتستوليت يا قلبي؟ انت حامل؟ حامل ازاي وانا بنت؟ وانت ايه؟ انت بان؟ تشتكي من ايه؟ مش عارفه يا ابراهيم، بسمع كلاكسات كتير وانا نايمه، شاكه ان انا خلاص بقيت نفق. البسي هدومك. تيجي قلتي انك انسه قبل الكشف. يعني على اعتبار ان الاعمال بالنيات، وانا كان نيتي ان انا افضل انسه. انت متجوزه؟ لا مرافقه. بتمسك الجنس؟ ايوه بس في حدود. حدود ايه؟ يا اختي الحاجات دي في حدود. غشاء البقره عندك مفضول. غشاء بكره يا لهوي، كان عندي اصلا غشاء بكره والنبي نسيته. حضرتك غلطانه، ممكن تعيدي الكشف تاني؟ تعيد الكشف؟ هو راوتر هتقفله وتفتحه ويشتغل من اول وجديد. انت اللي محتاجه تعيدي حساباتك في تاريخك القاسي. انت تقولي لابراهيم. لا ما اقدرش اقول لابراهيم، ابراهيم قال لي ان هو زمان وهو صغير في النحو ما كانش بيحب الفتحه، كان بيحب الضمه. اكيد لو بيحبك مش هيسيبك. لا هيسيبها يا عين امك، يمكن في افلامكم طلعوا بقى ما بيسيبهاش وبيحبها وكده، لكن في الواقع لها سوري سينيوريتا، مش انا اللي فتحت علبه اللبنيتا. انا شفتها في المحل وتابعت اخلاقها. ده رايح يتقدم لها، وبعدين بتقول انك شفت اخلاقها، ده معناه كده ان انت عندك ميه غسيل على عينك. بس الجواز ده محتاج لفلوس كتير. انا جاي شقه والعفش وكل الاجهزه. دي المصاريف الطبيعيه لو انت رايح بقى تقدم لواحده عاديه بنت بنوت وكده، لكن هنا انت محتاج مصاريف مستشفى، انك عندك عمليتين، عمليه ليزك ليك وعمليه لحام ليها. اللي ممكن يخليك تسلم. لو اكتشفت انك مركبه بوشب وده مش طبيعي. غشاء البقره عندي مش سليم. غشاء البكاره بتاعك مش سليم. طيب ثانيه واحده بس، هنزل احاسب الميكروباص عشان ما حاسبتوش بس، يعني بالظبط 5 سنين وراجع لي. يا اختي ما كفايه احضن، ما هي دي سبب البلوه اللي انت فيه، ولا على رايك ليه يحضن؟ يعني خلاص ما التيكت اتقطعت، ندخل بقى. مين اللي جايه تطلب؟ ايه يا ست ام امينه؟ في ايه يا ام امينه؟ ايه دي ما يتقالهاش، دي يتقال لها فيها يا مره. يطلب ايه بنت بأمارة ايه؟ اصل ابوه ولا عزبة المحروسة امه؟ لا اسم الله. حشي يا اختي الفيلا اللي انتوا عايشين فيها، ده انتوا ماسوره الحنفيه ضربه وفاكرينها نافوره. خد الطفل بتاعك يا ابن حسين. كده يا طنط ترمي في وشي البروفيترول اللي انا جايبه لكم بالتقسيط. مش عايزه اتجوز. نويتي على الرهبانه ولا عايزه تعنسي؟ لا رهبانه ايه يا مامي، ده انا فاتحاها دريم بارك من وراكم، بس الواد ده انا مش عايز اتجوزه لانه مش تيبي. اتجوزتي بتجري فوق رقبتك. نرفس قوي الوليه دي. بنت البنت يا عبدال. اسكت يابا انا مش ناقص. اسكت يابا لحسن البك انت كمان قلق. معلش اتاخرت عليه. ايه اللي اخرك؟ كنت مزنوقه في انهي حمام؟ شافها وهي راكبه مع النطع اللي بعده. ما هي ده بقى عيب دريم بارك، ان انت اللعبه اللي بتركبها بعد شويه هتلاقي غيرك راكبها. حاول تفهمني صح. انا كل ما احاول افهمك صح شبح صورتك وانت في السرير بيجي قصادي، فبقول الاشكال دي لا يمكن تتفهم صح. في حاجات حصلت. حاجات دي تخوف ولا تكسف؟ تخوف طبعا، تكسف هي دي اشكال تتكسف. باجي في المحل النهارده ولا ايه؟ النطع التاني دخل عليا وانا مع النطع الاولاني. اول مره اشوف انسه تايم شير. تعرفينا بالاستاذ؟ ايه الاستاذ ابراهيم؟ ده اللي انت هترجع له وتساله في اي حاجه لو انا هنكت معاه وعارف كل دواخلي. امينه طلبت مني اديهولك. وهي بعتكي بجواب ليه؟ يبقى هي كده مش ناويه تيجي الشقه تاني. طب بقول لك ايه، ما تجيش انت. مش عارفه ايه اللي حصل. وهو ايه يعني اللي حصل؟ الله، بدل ما كانت فيشه اتحولت لمشترك. الله اكبر يعني. اللي اعرفه بتاعت اللي حصل وهي راقده في السرير. ما متعب من حضن ده لحضن ده لحضن ده حاجه مجهود متعب جدا. فقلت لا يا ابراهيم، قلت لا لكن ضعفت. ايوه ضعفت يا ابراهيم. اول ما شفت البوكسر اللي عليه الكروكودايل ما قدرتش امسك نفسي، وفجاه سقطت العبايه وسقطت انا في الملايه. اوعى تفكر تسيبني يا ابراهيم. اسيبك؟ بقول لك ايه، ما تيجي نخش نريح في السرير شويه. لازم تقولي لا يا امينه. طب بذمتك ده منظر واحده تقدر تقول لا؟ اعتقد اللا الوحيده اللي امينه دي بتقولها هي اللا دي. لا انتوا دايما تتقفشوا كده، بعد كده بقى باخدها في ساونه الجيم البخار محدش يشوفكم. انا شايفه بيتك. ينسيب جيو خطيبي قفشني مع شيء واحنا ماشيين في الشارع بكابتن عباس كوتش الجيم اللي انا ماشيه معاه، يجي دلوقتي ويخلصني من ايديهم. ممكن نتفاهم بالراحه. ايوه ممكن نتفاهم، انا اخد حد 2 3 وانت تاخد 4 5 جمعه. اقطعي في الشقه. يا بنت فاكره لنفسك يا اختي بتلعبي فتحي يا ورده عشان تبقى ايدك دي في ايد راجل وايد الثانيه في ايد واحد تاني. اقطع من جسمك حتت. خلاص بقى يا حاجه كفايه تلطيش، انت لطشتيها وخلصنا. يا حلال كفايه. قلت لك يابا مالكش انت دعوه ولا احسن انا افضك انت كمان معاها. ماشيه مع الفريق زيك. يا وليه خلاص عرفت غلطتك. يخرب بيتك ده انت غلاويه. بقول لك ايه، ابعد عني. انا اخر مره اتقفشت معاك في الشارع امي دقت الهون في وشي.
ايه ده؟ ايه اللي عمل في وشك كده؟ انتوا عندكم ناموس في الشقه؟ لو سمحت عاوز امشي. امشي يا اختي، امشي قدامي واديني ظهرك، ادينا اتفرج على البقاليز وهي بتتبقلص، مش عارفين نروح الشقه. حد بتعيشي متهنيه وانا بموت. شكله ناوي يفضحها. ما هي دي اخرة بقى المشي البطال، سمعتك هتنجرح. ابراهيم انا جاي عشان افهمك الموقف. هو انت دايما يا حبيبتي بتفهميه وبتشرحي له كل حاجه في اوضه النوم وعلى السرير؟ بقى عشان يبقى الكلام من القلب للقلب. كنت فاكره ان حبي ليك هيقويني، لكن طلع بيتعبني. تحبي وقت ما تحبي وتتجوزي وقت ما تتجوزي ونامي مع اللي انت عاوزاه. اخرس تقليل الادب، ما تكملش ارجوك. انا انام مع اللي انا عايزاه، انا بخلص الاوردر وبرجع انام في بيتنا. بحبك انت وعايزاك انت. والسرير ده اتفتح عشانك انت. تحبيني انا وعاوزاني انا تقومي تروحي تتجوزي واحد غير. لا، ما دي نقرة ودي نقرة يا ابراهيم. هي الواحدة مننا عايزة ايه غير واحد يتجوزها تجيب منه عيال حلوين وعشيق يلوثها تفرجوا على الوان الكومبين. العملية انت بتضحكي بيها على الراجل اللي هتشيلي اسمه. شكلها بقى قررت تعمل عملية ودي هقولها ازاي؟ عملية سد خانة. وانا ما اقدرش اعملها لك. ما اقدرش اعملها لي يا بنتي، شايفة انفاق من ايه وسد ايه؟ شوفي حد غيري. شوفي حد، شوفي لحام بقى او بنا يجي يسدلك الموضوع كله بطوب وبيبس. الوزاره بتاعها من جوزك. جوزها مين؟ الاستاذ ابراهيم محمد شهير. وهتبدأ المدعكة. والله يا ليلى انت اتلطشتي في الفيلم ده اكتر ما اتبستي فيه. اهي كلها وساخة. الولية دي عايزة تتقرم من كعانها. انت نايمة دم لسانك لقطعهولك. ايوه، مشهد خناقة النسوان في الحارة ده انا حاسس ان انا شفته قبل كده. وليا يا طرش البلاعات اجيب لك مصيبة وادخلك السجن يا رمة يا ابن الواد. دور ام ليلى علوي ده كانت تنفع جدا جدا تقوم بيه الفنانة القديرة فيفي عبده. هدمرك، خليكي متعلقه كده. ويا ريتك متعلقة اي تعليقة، ده انت متعلقة حرفيا تعليقة المطاهر. ايوه الامن في واحد بيضايقني هنا. تطلبي لي الامن. تطلبي لي الامن؟ الله يرحم لما كنت بتطلبي لي شيشه راس. مساء الخير، حضرتك طلبت الامن؟ ايوه انا طلبت الامن. انت عايز ابعت حد يجيب لي باكو شاي وال ازرق، دماغي خربانه. خد بعضه ومشي. والاستاذ؟ لا، الاستاذ ده البوي فريند بتاعي، انا اللي كنت بلعب فيه، يمكن هو اللي كمان شويه يطلب الامن ليا. ايه رحت تقولي؟ بصراحه سخنت، قلت بقى لو الامن جه شدك وخدك هكمل انا بقيه الشفت ايه لوحدي ناشف كده، اديك موجوده هنا بنهيس شويه. بكيفك يا مدام. مدام ايه؟ من فضلك انا انسه. ليه انكرت يا امين؟ لا ما تظلمنيش يا سعاده القاضي، انا شريفه. انا ما كنتش بنام مع ابراهيم، انا كنت بنام تحت قبله لان هو سهير بيشرب قهوه اسبريسو. اكتب كلام اللي بينا جواز شاهد عليه ربنا. خلاص يا ابراهيم بقى هوريك الدبوس اول ما نطلع من المحكمه، بس ما تفضحنيش كده. اعتبرني مجنونة او ممحونه. تعرفي السيده امينه سيد عبد الوهاب؟ اعرفها. النبي يا سياده القاضي ده انا مسجلها عندي، امينه خرام. اتفضلي يا دكتوره قولي اللي تعرفي. نفق شبرا، ده اللي انا اقدر اقوله لحضرتك، واكيد حضرتك تفهم انا قصدي. اللي اعرفه يعني قصه حبك يعني لا مؤاخذه للجنس. يا لهوي يا امينه، ده انت سمعتك بقت فشر خرقه المطبخ. شفتهم وهم بيمارسوا الجنس مع بعض. لا وانا هشوفهم ازاي حضرتك وهم لا مؤاخذه. ايه رايحه له ليه يا امينه؟ انتوا مش في بينكم محاكم؟ ولا منه خلاص رفعت الجلسه نخش في مرحله رفعت امينه؟ عاوزك. انا سبته معاكي. اسم الله يا اختي، يا فين السمعه؟ هتتجوزني بالعافية؟ احنا لسه هنتجوز. انا ممكن اقول لك اسالي نفسك، انا هقول لك اسالي مله السرير ده هو. الجواز حاجه والحب حاجه تانيه. وقلت لك عادي انا ممكن اتجوز وفي نفس الوقت ارافقك، انا ما عنديش مشاكل، انا ست اوبن. لا قصدي اوبن مايندد، مش قصدي اوبن التانيه اللي جت في دماغك يا ابراهيم. وكل ممثل شارب ريد بول وعنده حبه طاقه زياده يجي يلطش في ليلى في الفيلم ده. امينه حكت لي على كل حاجه بينك وبينها. وحضرتك بعد ما عرفت اللي حصل بيني وبينها تقبلت الموضوع عادي؟ تكسب عليها وتلغي القضيه اللي انت عاملها دي. اكتب عليها ايه بس يا عمي؟ اكتب عليها ايه؟ ده انت خلاص قربت تبقى جد وتقول لي اكتب عليها. انا جثتي يا امين، انا جثتي. يعني شوف امينه دي ازاي، بس تلطيش امها الزياده فيها خلاها تصعب عليا. الواد اللي كان عايز يخطبها بقى جاي يرنه علقه، شفت يا اخويا خدتها مني عشان تستمتع بيها، طب انا هرنك علقه ادمر صحتك، اخرك تملس لها على شعرها. وحشك امتى يا قلبي؟ ده انتوا طول الفيلم في حضن بعض، المفروض اساسا البوستر الرسمي للفيلم ده صورتك وصورته وانتوا الاثنين ملفوفين في ملايه بيضه. ياه اخيرا هنحضن. قال ان احنا على طول كنا بنخش في الغويط. عملنا الشلفوطه في مبدا الشرفوطه، جايين نشلفط الفيلم ده لان الفيلم ما شاء الله مطلع ان عادي يا حبيبتي عطي ولطي ومطي والموضوع هيعدي وفي الاخر هتتجوز، مع ان في الواقع الواد غالبا بيخلع وبيقول لها معلش يا حبيبتي انا عايز اتجوز واحده بنت بنوت، وامه اللي هي ست بتقول له كده برضه، فده الواقع. لكن اللي بتبقى شمال بتفضل طول عمرها شمال، فده يا حبيبتي جو افلام بلاش نصدقه. ده ايناس الدغيدي اللي عملت فيلم مذكرات مراهقه كانت بتقول اللي احنا بنقوله ده، وبتقول ان البنت هي اللي بتتدمر والواد بيعيش حياته عادي. ودلوقتي وصلنا لسؤال
الحلقة بعد ما شفت قصة أمينة وإبراهيم. يا ترى أمينة كان اسمها إيه بالكامل؟ 1 أمينة حنطور، 2 أمينة شكرباز، 3 أمينة اللي بتدفينا. ودلوقتي خلاص خلصنا الحلقة. لو حد عنده اقتراح لأفلام تانية نحللها أو نهبد عليها يبعتها لنا، وما تنساش بقى تبعت وتنشر وتكلم وتدرمخ واللايك وتشير وتشوف الفيديوهات هنا على القناة. كات خراب.